في أزمنة مثل هذه العبادة ما تصوروش قد إيه أهميتها وغلوها. هستعمل تعبير ممكن تستقبله تعبير وعظي أو تعبير روحي، بس رجائي وهحاول كل ما أستطيع أن هذا التعبير يتحول إلى صورة تملى بيها نفسيتك، لأن لو الصورة ملت نفسيتك بتعيشها بطريقة أوضح وبتختبر بركات الصورة اللي مالية روحك ومالية نفسيتك. العبادة في حياتك، السجود والعبادة والإيد الممدودة، دي مش حاجات أو أفعال بتعملها جسدية في الاجتماعات عشان في جو عام. السجود والعبادة وإيدك الممدودة للرب ده الحالة اللي أنت مخلوق عشان تكون فيها. أنت خلقت للحظات عبادة مستمرة. أفسس 1 يقول كده: مخلوقين لمدح مجد نعمته. فإحنا مخلوقين، يعني عايز تحقق القصد الإلهي على حياتك، اعبد. أنت مخلوق لمثل هذا البوستشر أو الوضع. وضعك في حالة العبادة بيتمم القصد الإلهي على حياتك. حد كان ظابط المنبه يصحى دلوقتي؟ أوكي، صباح الخير. نجيب قهوة طيب؟ فالوضع بتاعك في العبادة هو الوضع اللي انت خلقت من أجله، فانت بتتمم القصد من خلقتك وانت بتعبد. بنتصور ان العبادة ده حالة بنعملها في الاجتماعات أو حالة جماعية بتحصل لأن الجو العام بيساعدنا في العبادة، لكن العبادة الجماعية عشان تدرب روحك وقلبك للعبادة الشخصية. اللي بيحفروا آبار شخصية في أوضهم بيأتوا في العبادة الجماعية ويختبروا معجزات الجماعة، لأن في وسط الجماعة رب يصنع معجزات. أما في الأوضة الشخصية أو في العبادة الشخصية رب يحفر آبار. قال كده الرب: جميعهم أكلوا من المن، جميعهم شربوا من السحابة، جميعهم عبروا البحر الأحمر. كلها اختبارات جماعية، بس لاحظ إنها كلها اختبارات جماعية معجزية. لكن لأنهم في العمق ما كانوش بيحفروا آبار، الدنيا ما كانش ثابتة. بدون دخول في القصة اللي موجودة في كورنثوس الأولى إصحاح 10، ببساطة اللي أنا مشغول بيه إن العبادة مش حالة بتحصل في الاجتماعات لما يبقى في اجتماع. العبادة هو إيدين ممدودة، هو سجود، هو قلب مرفوع، هو عينين مرفوعة في الحياة الشخصية. العبادة، وخلينا استعمل التعبير اللي أنا مستني شوية عليه، مش عايزك تستعمله أو تتصور إنه كلمة وعظية. العبادة بتفتح بوابات أو نافذة من النعمة عشان تسكب السماء أنهارها على عبادتك. العبادة مش فعل أنت بتعمله ويا بختك يا ببخيت ربنا هيسكب ولا هيحب ولا هيبص ولا هينظر ولا هيترأف. العبادة بتحطك في المكان تحت بوابة سماوية رب يسكب أنهاره من خلالها، من خلال هذه البوابة على أرضك. وهذه الأنهار أنهار نعمة، لأنك بتتقدم على حساب النعمة، فرب يسكب نعمة بحسب الروح اللي انت بتعبد بيها. السماء بتسكب عليك. لو بتعبد بروح العبد، السماء مش بتسكب فيض النعمة. لما تخش قدام عرش اسمه عرش النعمة، السماء بتسكب عليك اللي انت جاي قدامه. اوكي، السماء بتسكب عليك اللي انت جاي قدامه. لو انت شايف ان الرب عمال بيضرب فيك فانت جاي تسبحه عشان تهديه شوية من عليك، مش هو ده اللي هتستقبله. مش هتستقبل نعمة. لكن لو انت جاي مدرك انك تتقدم قدام عرش نعمة، والعبادة بتفتح طاقة في السماء، بتفتح بوابة. أفتح لكم قوة السماوات. هو اللي قال هذه تعبيرات إن في قوة في السماوات، في نوافذ، في أبواب، في بوابات. بس قوة دي قوة النعمة. بحسب ما أنت متقدم لإلهك، إلهك بيسكب عليك. فاكرين قال مع المستقيم أكون مستقيما، مع الملتوي
أكون ملتويا. عجيبة جدا الآية دي وياما عصرت البعض، برغم أنها بكل وضوح لما العبد قال أنت سيد قاس، رب العبد اختبر أن الذي في يده أخذ منه. حد مسيحي هنا؟ دي قصة الوزنات. اللي أخذ وزنة واحدة لما قال أنت سيد قاس، اللي في إيده اتخذ منه. بحسب ما أنا بشوف السيد بختبر السيد. شايفه صالح بختبر صلاح، شايفه مليان نعمة بختبر نعمة، شايفه سيد قاس اللي في إيديا بيتخذ منه. شايفه بيضرب فيا فبختبر قضاؤه. شايفه مليان محبة بختبر محبته، بحسب ما بقرا السيد بختبر. شايفه قدوس بختبر قداسته وأنا محتاج قداسته. شايفه حكيم بختبر حكمة وأنا محتاج حكمة. شايفه سور نار حواليا بختبر سور نار حواليا. بحسب ما بقرا الرب بختبر. ليه؟ لأن اللي أنا بتقدم هو اللي قال لنا كده: مع المستقيم أنا أكون مستقيما، مع الرحيم أنا أكون رحيما، مع الملتوي أنا أكون ملتويا. آية صعبة، لأن بحسب إيمانك اختبارك، بحسب ما أنت شايف الرب. العبادة بتظبط خطوطك مع عرش اسمه عرش النعمة. عشان كده يحذر الرب من العبادة لأجرة. يعني لو أنت جاي علشان تاخد أجرة العبادة اللي أنت بتعبدها للرب، في حاجة ملوثة نقاء العبادة. فأنا مش بعبد عشان آخد، أنا بعبد لأنه يستحق العبادة. أنا بعبد لأنه وحده مستحق. أنا بعبد لأنه مستحق السجود. وهذه العبادة بتفتح هذه القوة من السماء اللي مليانة نعمة. كان جوايا انطباع وقت العبادة اللي كنا مقضينه. لو أنت ما سمعتش وقت العبادة اسمعه على الفيسبوك. اللي بيسألوا دايما على اليوتيوب ليه ما بتحطوش وقت العبادة. وقت العبادة موجود على الفيسبوك، فأنا رديت بدل ما التيم عمال يرد على فاسمع وقت العبادة. كان جوايا انطباع وقت العبادة ومحتاجين نرجع نبحث فيه، يعني نبحث فيه مصداقية الانطباع اللي جوايا. إن طعام الملائكة، فاكرين طعام الملائكة ده إيه؟ أوكي، طعام الملائكة هو العبادة. الملائكة بتاكل إيه في السماء؟ العبادة. العبادة ليه بتقدمها للملك؟ هو الإنعاش اللي بيحصل في الملائكة. بس الرب كان بيسكب من، وسمي المن طعام الملائكة. ما خدتوش بالكم؟ بس يعني الرب كان بيوكل الشعب من الملائكة بتاكل منه طعام الملائكة، والملائكة بتاكل عبادة. الملائكة بتاكلش حاجة على الصبح. يعني انتوا موجودين؟ طبعا محتاجين ده أنا عارف دماغهم كبيرة يقعدوا يرجعوا ورايا ويقلبوا الصفحات. غلط. أوكي. ده انطباع. بس عجبني إن الرب يوكل الشعب. الرب يوكل الشعب العبادة، لأن العبادة هي خبز الشعب اللي بيقدموه قدام الرب، والخبز اللي بيمشيهم في البرية. العبادة بتفتح طاقات من النعمة على حياتك لم تختبرها من قبل. لو ده الزمن محتاج تغير فيه أجواء بيتك، تغير فيه أجواء نفسيتك، اعبد. مد إيدك مجرد وانت قاعد في أوضتك كده، تمد إيدك كده وتقول له وترفع قلبك للرب. وما تعملهاش عشان أنا بتكلم دلوقتي اللي قاعدين في البيت، اعملها علشان انت بتعملها كل لحظات تبقى موجود فيها في بيتك. ملهاش دعوة بالاجتماعات، ملهاش دعوة ان في حد بيشجعك في ميكروفون او في صوت يقول لك اعبد. العبادة حاجة مستمرة في التاكسي، في العربية، في الأتوبيس، في الشغل، في البيت، في المشاوير، وانت قاعد سرحان. ايه رأيك تمد ايدك كده؟ مش دلوقتي يعني، تمد ايدك كده في اوقات طبيعية وتقول له تعال. مش الروح والعروس يقولان تعال؟ في كل لحظة الروح جواك عمال بيقول له تعال. بالمناسبة هو ده اللي بيخليك عروس المسيح، لأنك بتتجاوب مع الروح اللي عمال يقول له تعال. ما خدتوش بالكم؟ هقولها مرة تاني احتياطي. اللي بيخليك في العروس إنك بتقول له تعال مع الروح، لأن الروح بيخلي العروس تقول له تعال. سلام. ممكن نقعد دقيقة كده؟ هللويا.
مؤكد. انا بحكي معاكم، انا مش مشغول بوعظه طويله، وان كان جوايا مشاركه صغيره ان كانت تعليميه شويه، مش بالعباده. فانا مدي وقت ان انا اتحرك جواكم باللي بيحصل في هذه الازمنه، لان اللي بيحصل في هذه الازمنه غالي جدا. عشان كده عمالين بنزق، عشان كده بنزق، لانه البوابه اللي بتعبر في هذه الازمنه غاليه جدا. مش بالصدفة بنزق، مش بالصدفة بنستمر وبنستمر في البوشنج في هذا الزمن، علشان لو وقفنا زي ما حكينا في مشاركة عبور بوابات يوليو وأغسطس، لو وقفنا في وسط النفق في حاجة غلط بتحصل. فاحنا بنزق بكل طاقتنا. أنا بقول لك كده عشان تزق معانا، ما توقفش، ما تخليش حاجة توقفك في الزمن ده وراء الرب. تخليش أي شيء، ولا موقف ولا فكرة ولا أحداث ولا أمراض ولا أمور ولا أبواب توقفك في هذا الزمن إنك تتتبع الرب للآخر وتزق وراء الرب إيمان للآخر. ثبت قلبك وثبت عينيك وثبت عبادتك، وهي القصة في الآخر عبادتك، القصة في الآخر محبتك وسجودك قدام الرب. حد بعت لي أصل من مشاركة الأربع للنهاردة، قال لي عمال بتكلم عن النقلة وبتدي حبة مواصفات عن النقلة، بس أنا عايز أفهم بالظبط يعني هختبر إيه؟ في ناس لذيذة كده، يعني في إيه ليا؟ يعني قول لي بالظبط هختبر إيه في النقلة؟ ببساطة تختبر إيه في النقلة؟ تختبر إن حاجات ما كنتش تقدر تعملها بتقدر تعملها، حاجات ما كنتش بتقدر تخترقها تقدر تخترقها، حاجات كانت بتقف قدامك قبل كده ما توقفش فيما بعد. ليه؟ لأن حصل ترقية. أنا برد على أخويا بس برد جماعيا، لأنه القصة كلها أنا هختبر إيه الفايدة اللي هتعود لي. حاجات كتيرة ما كانتش بتعبر قبل كده، كنت بتقف عندها، توصل لغاية عندها وتقف، تعبرها بنعمة وبسلاسة لأن حصل ترقية. الأبواب اللي كانت بتتقفل لأن حصل ترقية على الاكتاف بتاعتك، بدل ما كنت شرط بقى في نجمة، بدل ما كنت نجمة بقى في نجمتين، وبدل ما كان في نجمتين بقوا 3، وبقى في نسر وبقى في سيفين، كلها أسلحة وكلها حاجات سماوية. ليه؟ وكل ما تزداد الرتبة كل ما تتفتح الأبواب، كل ما تزداد الرتبة كل الحاجات اللي ما كنتش بتغلب فيها. فتوقع أن أمور كنت بتتهزم قدامها ما تتهزمش بل تغلب فيها، أن الترقية بتحصل. فزق وراء هذه الترقية الروحية، وببساطة ازاي تستقبلها؟ في العبادة وانت مادد ايدك. يا رب انا بؤمن، يا رب بيحكوا عن ترقية روحية، لو في ترقية باسم انا مادد ايدي، اعملها كده يا اخي حتى وشوف انه في نعمة بتنسكب، في نعمة، لان العبادة بتفتح بوابات من النعمة، والنعمة قوة بتنسكب في هذا الموسم على أولاد الرب. ليس لها علاقة بمشاعر أو ليس لها علاقة بصلاحنا، ليس بسبب برك يعطيك الرب الأرض، لكن بسبب عهده ووعده وكلمته. نفسي الآية دي موجودة في تثنية 9 لو أنتوا محتاجين تدوروا عليها. ليس لأجل برك بيديك الرب أرض جديدة، ليس لأجل برك الرب يعمل ترقية، لكن لأجل كلمته وتحقيق كلمته في جسده أو في عروسته، هو بيسكب وبيعطي ترقيات روحية أو أراضي جديدة. إيه ترجمة ده عمليا؟ أمور ما كنتش بعديها بقيت بتتعدى. ليه؟ حصل ترقية فالأبواب بتتفتح. أمور كنت بتهزم قدامها ما بقيتش بتهزم قدامها، بقى في غلبة فيها. ليه؟ لأن حصل ترقية روحية. أمور أو أجد أمور كنت بواجهها، أجد مساحة داخلية أوسع جوايا من الإيمان، فلا أتضيق. لما تعبر في مواجهة ما تمرش بضيق. ليه؟ تجد مساحة جواك رحب من الإيمان، فتعبر بسلطان وبسيادة، ما تحسش بالضيق اللي كنت بتشعر بيه قبل كده. ده جزء من الاختبار في الترقية الروحية. فأبواب ما كانتش بتعبر، هزايم كانت بتحصل تتحول إلى انتصارات، ومساحة إيمان تزداد جواك فلا ضيق فيما بعد. طب أنا بقول أي كلام؟ دي كلمة الرب. لما بيحصل ترقية رب يفتح بوابات من النعمة على أرضك وعلى حياتك من أجل عبور العروس. ده مش لأن خادم بيقول كلام، لأن اقرأ الكتاب المقدس. الرب قال أنا عمال ببني في كنيستي، وهذا البنى بيوصل لحتة إن أبواب الجحيم. الكنيسة مش بتوصل لحتة إنها مهلهلة فيحصل يأتي الرب عشان ياخد هذه العروس المهلهلة. الرب أعلن مقصده،
الرب يأتي العروس أبواب الجحيم لا تقوى عليها. ليه؟ لأنها اتبنت. فالرب عمال بيبني، وبيبني ده مضارع مستمر، عمال بيبني فينا لغاية لما أبواب الجحيم لا تقوى. ففي مساحة داخلية بتتسع جواك في ترقية روحية في المواجهة. استقبلها بالنعمة. كل من شجرة الحياة، كل من العسل النازل في البرية زي ما أكل يوناثان، فتنفتح عينيك. أحد الحاجات المهمة إنك تبصر الأرض الجديدة. الإبصار مهم في الزمن ده. نظروها، صدقوها، حيوها، واحنا دايما بنضيف الكلمة فامتلكوها. لو انت مش شايف دي جمل روحيه بيتكلموا عن ترقيه روحيه. ايه رايك انك تقضي، ما اعرفش عنك، بس انا بقضي اوقات في اوضتي في بيتي بتتبع الرب عشان يوريني سمات الارض الجديده الشخصيه اللي عايز يديهاني، غير الخدمه، غير السمات الشخصيه اللي الرب يديهاني. فبتتبع ان الرب يوريني عشان اعلن. اول ما يوريني حته او يوريني فلاشه من الاراضي اللي هو عايز يديها، اقوم رافع ايدي ووضع يد. هتفهم حاجه؟ بلحقها. لأن العدو لما الحاجة بتبان، العدو بيحب يسلبها منك، يشككك فيها، يخليك تفكر فيها أفكار بالقوة النفسية أو بالقوة الطبيعية. أنت محتاج تعمل وضع يد الرب عليها. ليه؟ فتتشبث بيها، فتنقل الحجر. ده اجتماع الأربع اللي فات. تنقل الحجر وقول إلى هنا أنا بعلن ملكية الرب ووضع يد الرب على الأرض اللي هو بيوريني إياها. فالرب استراتيجي وعايز ولاده استراتيجيين بيبنوا وراه، لأن احنا في شركة اسمها الرب الرب وأولاده. والرب وأولاده ده استراتيجية بيبني بيوسع فيها ملكوته، بيطلق فيها ملكوته باستراتيجية. فمقاصد الرب على حياتك مش كده هو كله بغكة. قصة مش كله بركة. نعم كل الأمور من عند الرب مش بركة، هي نعمة، بس هي حكمة، بس هي مواريث، بس هي كرامة. وأولاده بيديهم كرامة، أولاده بيديهم مواريث بسلطان، لأنه هيجعل حضرتك ملكة وملك. أما تعرفون أنكم تحكمون في الأرض ستحكمون ملائكة. اقرأ كورنثوس. فببساطة الرب كل وضوح بيغير على كنيسته وبيغير على شعبه، وعايز يرفع من عليهم الظلال السوداء بتاعة العبودية والعادي. وهو كله حلو من إيد ربنا. عارفين الكلام الحلو ده؟ هو كلام منظره حلو، بس بيحمل في داخله عدم إيمان. يعني كل حاجة حلوة من إيد ربنا. إيه رأيكم في الجملة دي؟ جملة جميلة، ماشي. كل حاجة، إيه الرضا ده وإيه الحلاوة دي؟ ممكن طبعا تكون كده، ممكن. فأنا مش بلغي الجانب الإيجابي، بس دايما بتتقال لما تحصل حاجة وحشة. خير من الرب نقبل والشر لا نقبل. كل حاجة حلوة من إيد ربنا. ويطلع أو تقولها كل حاجة حلوة من إيد ربنا لأنك أنت مش متوقع حاجة كله خير. رب وراهم الأرض، بعت جواسيس لامتلاك الأرض. وكالب لما رأى الأرض قال هي دي الأرض، هم خبزنا. عارفين إن كالب ليه الرب قال له دي؟ كالب قال لي يشوع اديني هذا الجبل، لأن دي الحتة اللي كالب زارها وهو بيتجسس الأرض. قال له أني شفتها أنا عايزها. طب يا كالب أنت كبرت وتقدمت في الأيام، والمنطقة دي منطقة جبال، والملوك اللي ساكنين فيها دول عندهم مركبات حديد، اديني هذا الجبل. ليه؟ لأن دي الحتة اللي أنا شفتها، الحتة اللي أنت بتشوفها بتمتلكها. مرة تاني الحتة الرب استراتيجي جدا. فمن فضلك كل بركة ده جانب إيجابي، في جانب إيجابي، نعم في جانب إيجابي، بس اوعي تكوني بتقوليها بالبعد اللي هو عدم إيمان، أهو يلا اللي يحصل، أو بالبعد أهو يحصل شر بس هو كله بركة. القصة مش كده. القصة إن في حاجة بتنتفض جواك، ملوك وكهنة. طب تحطوا لي حصل شر أتفشل؟ حصل شر أقف ككاهن قدام الرب، وأقف كملك قدام الرب لتوقيف الشر. انتوا هنا انا عارف انا في وشوش بس هتعملوا هعمل معلش بيعملوا كده عندكم برضه. هللويا. تعال أقرأ لكم آية. طيب أخبار الأيام
انتوا كويسين؟ عشان انا استمريت اتكلم كده هخش في حاجات. اخبار الايام الثاني 20. هذا الإصحاح صح مشهور قوي بتاع يهوشافاط، وليس فينا قوة لكن نحوك أعيننا، وآمنوا بالأنبياء فتفلحوا، وجعل الرب أكمنا. صح مشهور جدا، بس أنا مش هاخد هذا الشاهد المشهور من هذا الإصحاح، هاخد آيات بايخة في آخر الإصحاح. آية 35. بعد ذلك اتحد يهوشافاط ملك يهوذا مع أخزية ملك إسرائيل. يعني بعد الانتصار اللي حصل، بعد ذلك اتحد يهوشافاط ملك يهوذا مع أخزية ملك إسرائيل الذي أساء في عمله، فاتحد معه في عمل سفن تسير إلى ترشيش، فعمل السفن في عصيون جابر. تنبأ لعازر ابن دودة وهو من مريشة على يهوشافاط قائلا: لأنك اتحدت مع أخزية قد اقتحم الرب أعمالك. فتكسرت السفن ولم تستطيع السير إلى ترشيش. هقرأ مرة تاني قصة. آية 35. بعد ذلك اتحد يهوشافاط ملك يهوذا مع أخزية ملك إسرائيل الذي أساء في عمله، فاتحد معه يهوشافاط مع أخزية في عمل سفن تسير إلى ترشيش، فعمل السفن في عصيون جابر، مدينة عصيون جابر. تنبأ لعازر ابن دودة وهو من مريشة على يهوشافاط قائلا: لأنك اتحدت مع أخزية اقتحم الرب أعمالك، فتكسرت السفن ولم تستطيع السير إلى ترشيش. أمين. بصوا، من أيام سليمان كان في سفن مشهورة قوي اللي هي سفن ترشيش، وهذه السفن كان لازم تجدد كل فترة أو في الأغلب كل 3 سنين، لأن هذه السفن كانت سفن كبيرة شوية، كانت بتسافر من فلسطين إلى ترشيش. واختلف بقى الناس ترشيش دي فين، ناس تقول أسبانيا، ناس تقول قبل أسبانيا بشوية، هي في البحر المتوسط. وكلمة ترشيش بالمناسبة يعني يشب أو هي حجر كريم. كانت بتسافر إلى ترشيش عشان تمون، ولما تقرأ تمون إيه؟ تمون ذهب وفضة وحجارة كريمة وخشب القاس. فالتموين اللي كان بيحصل من سفن ترشيش هو التموين مليان مجد. من أيام سليمان ابتدت هذه السفن تتحرك، وسميت من أيام سليمان ده بسنين قبل يهوشافاط، سميت من أيام سليمان سفن ترشيش لأنها كانت بتروح لترشيش وترجع، وكانت المدة بتاعت السفرية 3 سنين. عشان كده كان كل شوية لازم يجددوا هذه السفن، لأن الرحلة ما كانش زي دلوقتي، كانت تاخد 3 سنين. وكان كل 3 سنين بيجيبوا مونة ذهب وفضة وحجارة كريمة. وارجع ورايا للحاجات كانت بتحصل مليانة مجد. تموين جاي من ترشيش من الحجارة الكريمة بيأتي لسليمان، فيمتلئ مملكة سليمان من المجد. أوكي؟ حسيب سفن ترشيش وهرجع لها بعد دقايق وأنا بختم. اللي حصل في هذه القصة في آية 35: يهوشافاط ملك يهوذا مع أخزية ملك إسرائيل اتحدوا مع بعض. الحقيقي ده ما كانش أول اتحاد ما بين يهوشافاط أو ما بين ملك يهوذا وملك إسرائيل. الحقيقي إن يهوشافاط اتحد مع أبو أخزية، أخاب أبو أخزية. فكان أخاب ده جزء إيزابل. يهوشافاط حصلت حاجة في دماغه. يهوشافاط كان صانع نهضة. لو أنت فاكر قصص يهوشافاط، ملك يهوشافاط ده من الملوك الرائعة اللي كانت صانعة النهضة وراء الرب. فجأة طقت في دماغه إنه يعمل تحالف مع أخاب ومع أحاز ابنه. فهرجع معاك لحتة صغيرة قوي لهذا التعبير اللي موجود قدامك في الشاشة، يهوذا وإسرائيل. ما أعرفش أنت مدرك يهوذا وإسرائيل دول ولا لأ.
هقول جملة بس تاني عن يهوشافاط وهرجع ليهوذا وإسرائيل، لأن ده اللي أنا عايز أحكي عنه أو أعلم عنه لمدة دقايق وأرجع لترشيش. يهوشافاط لما كان بيتحالف مع أخاب ولما تحالف مع أحزية بدون رجوع للآيات، كان بيقول له كده: شعبك شعبي ومثلك مثلي، جيشك جيشي. تعبير قوي جدا كان يهوشافاط بيقوله، وقاله المرتين، مرة مع أبو أخزية ومرة مع أخزية. وممكن ترجع ورايا تبحث، أنا مش عايز ألففك في آيات كتير لأن هخش في حتة تعليمية بعد دقايق. فيهوشافاط قال هذا التعبير بسبب، وهقول لك السبب حالا، بس خليني أقول لك التعبير مرة تاني: شعبك شعبي، جيشك جيشي، مثلك مثلي. ليه يهوشافاط اللي فاهم، اللي بيعبد، اللي عامل نهضة قال هذه الجملة؟ لأن الحقيقي ده الحقيقة، ده مملكة الرب. يهوذا وإسرائيل ده شعب الرب. حصل فرق ما بين المملكة الشمالية ودي اسمها إسرائيل والمملكة الجنوبية ودي اسمها يهوذا. هذا الفرق يظهر قوي بعد ما سليمان مات، بس الحقيقي هذا الفرق جذوره ابتدت إن يبقى فيه مجموعة ومجموعة في شعب واحد. ابتدت من أيام شاول. هقرأ لك آيات، هنخش بقى في حتة كده اهو هحتاج أنا فيها نعمة. صمويل الأول 11، صمويل الأول إصحاح 11. أنتوا كويسين؟ كان في حرب، ده لسه في الأول خالص، ده كل ده أيام شاول، ده قبل داود. صمويل الأول 11 ده أيام شاول. خليني أقرأ لك من آية 6. حل روح الرب على شاول عندما سمع هذا الكلام وحمى غضبه جدا، فأخذ فدان بقر وقطعه وأرسل إلى كل تخوم إسرائيل بيد الرسل قائلا: من لا يخرج وراء شاول وراء صمويل فهكذا يفعل ببقره. ده طريقة قيادة شاول، الترهيب. لو ما عملتوش كده، فوقع رعب الرب على الشعب فخرجوا كرجل واحد، عدهم في بازق. فكان بنو إسرائيل 300,000 ورجال يهوذا 30,000. مش هو شعب واحد؟ مش ده شعب إسرائيل؟ الجذور بتاعت الديفرنس، الجذور بتاعت الفرق، الجذور بتاعت إن في فرق ما بين إسرائيل ويهوذا. وذكرك، خليني أقولها مرة تاني، إسرائيل ده المملكة الشمالية ويهوذا دي المملكة الجنوبية، وهقول لك الفرق ما بينهم حالا. هذه الجذور ما ابتدتش فجأة بعد سليمان، هذه الجذور ابتدت من أيام شاول. يعني في بذرة موجودة في وسط الشعب عاملة فرق ما بين حالتين، وهقول لك الحالة دي والحالة دي حالا. لكن أنا بقول لك القصة دي عشان أقول لك إن لما يهوشافاط عمل تحالف مع أخاب ومع أخزية وقال لهم: شعبكم شعبي، جيشكم جيشي، مثلي مثلك، ما كانش بيقول حاجة بتحالف مع أشرار. ده الحقيقة دول كانوا شعب واحد. جذور هذا الفاصل حصل من أيام شاول الملك. هقول لك مفاجأة كمان. صمويل الثاني هو مين ملك؟ يعني بعد ما شاول مات مين بقى ملك؟ مش داود. صمويل الثاني إصحاح 2. صمويل الثاني إصحاح 2. بعد ما شاول مات مش داود اللي ملك. قد هرطق. آية 10. وكان إشبوشس ابن شاول ابن 40 سنة حين ملك على إسرائيل، وملك 2 سنين. أما بيت يهوذا اتبعوا داود. Are you here? You are here. حاجة كويسة أوي. فبعد شاول حصل ملك، بس هذا الملك كان في المملكة الشمالية بس، أو ما كانش اسمها المملكة الشمالية خالص. حصل ملك في الجزء
اللي هو اسمه إسرائيل، اللي هو لما جم يحاربوا أيام شاول، بتوع إسرائيل قصة وبتوع يهوذا قصة تانية. فالجزء اللي اسمه إسرائيل ملك عليه إشبوشس وملك سنتين ده وقت. أما بتوع يهوذا، وخلي عشان أوفر عليك الوقت، قصة مملكة يهوذا أو يهوذا ده كان يهوذا ونص بنيامين، وده ليه معنى ممكن نحكي فيه بعد دقايق. فيهوذا ونص بنيامين كانوا المملكة الجنوبية، ده اللي اسمه يهوذا. والباقي 10.5 يعني حتة من بنيامين برضو، وباقي 10 أسباط كانوا المملكة الشمالية. فالأغلبية فين؟ في الشمال. ويهوذا عشان كده سمي دي المملكة الجنوبية، دي مملكة يهوذا، دي اللي هو يهوذا بس وحبة من بنيامين. فيهوذا بس وحبة من بنيامين ماشيين ورا داود اللي هو قائد جيش. أما باقي الجزء الشمالي كله اللي هو إسرائيل ملك بعد شاول إشبوشس ابنه. أوكي، عشان كده لما داود جاء يملك، عشان مش عايز أقلب معاكم آيات كتير، لما داود جاء يملك أول ما ملك في يهوذا، في جبعون ملك يهوذا، ملك داود لمدة 7 سنين لغاية لما إسرائيل بطل يتبع إشبوشس وقام أعلن داود ملك عليه. فصلتوا مني، دخلت في حتة تاريخية أنا عارف بس مهمة. نعم مش لذيذ. طب أقول لكم معنى روحي يمكن تتشجعوا. طول ما في داود وسليمان الاتنين واحد، أول ما سليمان مات اتقسمت المملكة رسمي وبقت مملكة شمالية ومملكة جنوبية. تقول ده معنى روحي؟ ده معنى روحي طبعا. طول ما في حضور إلهي وطول ما في خيمة داود أو في هيكل سليمان مشتعل بالنار، كل حاجة واحد في شعب الرب. أنا هاخده على البني آدم اللي واقف قدامك ده، فتصور إن البني آدم اللي واقف قدامك ده مملكة شمالية ومملكة جنوبية، فهو مقسوم. خده على حياتك أنت. في حتة بلاش، هاخده على صورة قديمة. في حتة روحية فيك، أنا سبقت نفسي في الأحداث يعني، في حتة روحية فيك بس في حتة طبيعية فيك. خلي بالك إنه المملكة الجنوبية ده كان فيها، ده مركز العبادة، ده كان أورشليم، ده كان صهيون، ده كان منطقة جبال، وده شعب متمرس في القتال. المملكة الشمالية كلها سهول، فكلها زراعة، كلها غنم، كلها تجارة. المنظر العام الناس كانت بتحب تروح المملكة الشمالية لأنها غنية، لأنها سهول، ما فيهاش حروب، ما فيهاش طلوع ونزول، مش جبال، ومليانة تجارة. هذه المزايا في المملكة الشمالية كانت سبب ضعفها. أول سبي، والسبي استمر في المملكة الشمالية أطول لأن كانت أسهل إنها تتاخد. الأصنام كلها كانت بتتحط في المملكة الشمالية لأن التجار كانوا بيجيبوا الأصنام معاهم عشان يتاجروا. فالمملكة الشمالية هي شعب الرب الطبيعي اللي بيتعامل مع العالم ودخل العالم جواه. المملكة الجنوبية هو مركز العبادة، هو مركز القوة، هو مركز الجبل، هو مركز الملك. عشان كده يهوذا، داود، سليمان في المملكة الجنوبية. يا رب تنور. فالمملكة الجنوبية هي المملكة اللي مليانة عبادة، مليانة نار، مليانة قوة، مليانة مجد. هو الجبل، هو الناس المتمرسة في القتال. جبل صهيون، فاكرين اللي ياخد جبل صهيون ده؟ مش فاكرين، مش مهم دلوقتي عشان هفتح آيات كتيرة. فالقصة كلها مليانة غلبة وانتصار وكسر. ده المملكة الجنوبية. المملكة الشمالية منظرها أسهل، مليانة تجارة، مليانة أرحب. بسبب هذا الرحب وبسبب هذه التجارة كانت مليانة أصنام، لأن دخلت الأصنام مع التجار، وكانت بتتسبي. مملكة، فاكرين السبي؟ مملكة الشمالية اتسبت بعد 135 سنة. السبي وصل المملكة الجنوبية.
ده شعب واحد، شعب واحد. الجزء الشمالي اتسبى بعد 135 سنة من سبي المملكة الشمالية. الأعداء وصلوا لأورشليم. أيام داود وسليمان الشمالية والجنوبية كانوا واحد. ليه؟ لأن كانت العبادة نارية، النهضة شغالة، النار شغالة. أول ما سليمان ساب الرب المملكة اتقسمت، رحبعام ويربعام، وبقى مملكة شمالية ومملكة جنوبية، وحصل الهزيمة. لو جاز التعبير، المملكة الشمالية هو الحياة الطبيعية بتاعتك، والمملكة الجنوبية هي الحياة الروحية بتاعتك. وجاء الوقت ما تسمحش ان يبقى في حياة طبيعية وحياة روحية، يجب كله يبقى حياة روحية. يجب ان الروح يسود على الحياة الطبيعية. يجب ان داود وسليمان يملكوا لا مساومة مع الحياة الطبيعية، لا مساومة مع القيم الطبيعية، الأحكام الطبيعية. طبيعي، ده الطبيعي. في حاجة يجب أن النار، الحياة الروحية اللي هو الجبل، صهيون، الخيمة، الهيكل، هو اللي يسود على كل المملكة، والمملكة تبقى واحد. ما ينفعش يبقى المملكة الشمالية في حتة والمملكة الجنوبية في حتة في حياتك أنت. منظركم جميل، بس أنا هتحرك بإيمان. ملوك التاني 8. انتوا كويسين؟ انا قربت اخلص. ملوك التاني 8. ايه الرسالة في الحتة اللي فاتت دي؟ علشان انا حكيت تاريخ طبعا معاك، بس ايه الرسالة في الحتة التانية في الحتة اللي فاتت دي؟ ما ينفعش تسيب. لو لوقت كنت سايب مملكة شمالية ومملكة جنوبية في حياتك، ما ينفعش تكمل كده. كل حتة هتسيبها تحت المملكة الشمالية هتتسبي. مقاصد الرب ان ما يبقاش فيه الفرق ده حاصل. مقاصد الرب انك ما تتحالفش. انا هرجع تاني ليهوشافاط. يهوشافاط اتحالف مع اخاب وتحالف مع اخزية. شعبك شعبي. لا مساومة مع الحياة الطبيعية في حياتك. كل مملكة شمالية متسابة في حياتك بتتسبي. إبليس بيبقى ليه الحق فيها. لا تترك مقاييس طبيعية، أفكار العادية، عادي. حط في كل حتة، حط مذبح للرب في المملكة الشمالية. حط عبادة في كل منطقة في حياتك. حول المملكة الشمالية إلى جبل وهيكل وخيمة برضو. ما تحولش ده جزء المملكة الجنوبية، ده المكان بتاع الهيكل، بس المملكة الشمالية ده بتاع التجارة بقى والحياة. نو. جيب الهيكل برضو في المملكة الشمالية. يعني ايه؟ جيب الهيكل في الشغل بتاعك، جيب الهيكل في البيت بتاعك، جيب الهيكل في أفكارك الطبيعية، جيب الهيكل في قراراتك، جيب الحضور والسحابة في كل منطقة في حياتك. ما تفصلهمش عن بعض. لما داود وسليمان كانوا جايبين هذا الهيكل في كل منطقة في شعب الرب، الاثنين كانوا واحد. اتقسموا في الحتة الواحدة. لما النار اتطفت وحصل مساومة، خلاص نتقسم مع بعض. مش عايز أدخلك في قصص كتيرة، بس في مرة حصل حرب ما بين المملكتين. بالمناسبة هم طول الوقت في حروب لغاية لما يهوشافاط عمل الصلح اللي انت قريت عليه ده. طول الوقت بيتحاربوا مع بعض. الطبيعي دايما هيحارب الروحي فيك. جاء الوقت نهاية هذه المساومة. في الزمن الجاي مش هينفع ان العروس تكمل مقسومة، مملكة شمالية طبيعية ومملكة جنوبية بتحب الرب. بس احنا شعب واحد، انا بني آدم واحد، عندي حتة طبيعية وعندي حتة روحية. ريلاكس. أول ما بيتحالفوا مع بعض السفن بتاعتي بتتكسر. سلام. عايز تطبق ده عملي، طبق ده عملي، بس أنا ممكن أقول لك أمثلة كتيرة. أول ما بتفصلهم عن بعض، أول ما بتوحدهم ببعض، بحيث إنه كله ماشي، إنه يتصالحوا مع بعض. يعني عادي إن يبقى في حتة طبيعية وحتة روحية. الحتة الروحية مليانة مجد، وأنا بحب الرب ومليان مجد. ما شعبك شعبي، جيشك جيشي، مثلي مثلك. ففي حتة روحية بس في حتة طبيعية برضو. الاثنين يتحدوا مع بعض.
طب ايه العلاج؟ انت بتاخد الناري ده لكل منطقه شماليه في حياتك، لكل حاجه بتتعامل فيها مع العالم، مع عينيك، مع افكارك، مع ازمنتك. عشان كده العباده مهمه في مكان شغلك وفي مكان بيتك وعلى اولادك وعلى ايامك وعلى شبابك. العباده انك بتمد ايدك، ده مش بس بيحصل في الهيكل، ده بيحصل في المملكه الشماليه بتاعتك. فاهمين؟ المملكة الشمالية بتاعتك دي اللي بتتعامل مع العالم، بتتعامل مع القرارات في البيوت وفي الأفكار وفي الفلوس وفي الأزمنة ونعمل إيه وكل الحاجات دي. كل هذه المملكة يجب أنها تتملي بنفس المليانة به المملكة الجنوبية. ملوك الثاني 8. ملوك الثاني 8. ده المصاهرة اللي حصلت. كان أخزية ابن 22 سنة حين ملك. آية 26 ملوك الثاني 8:26. كان أخزية، فاكرين أخزية ده اللي يهوشافاط عمل معاه؟ كان أخزية ابن 22 سنة حين ملك، وملك سنة واحدة في أورشليم. اسم أمه عثاليا بنت عمري ملك إسرائيل. مصاهرة، صاهرة يهوشافاط أخاب. دي آية من الآيات الموجودة في سفر الملوك. حصل مصاهرة، ما احنا عيلة واحدة، شعب واحد. فالمملكة الشمالية والمملكة الجنوبية بيصهروا بعض. ملك إسرائيل وملك يهوذا مع بعض بقوا. أخزية بقى صار في طريق أخاب وعمل الشر في عيني الرب كبيت أخاب، لأنه كان صهر بيت أخاب، برغم أن أخزية ملك يهوذا. هنط معاك لآية تانية عشان بس بصوا عشان الوقت. مزمور 48، ولا نرجع تاني، أنا آسف، نرجع تاني لأخبار الأيام التانية 20. أخبار الأيام التانية 20. أنا بوفر عليكم وقت عشان أخبار الأيام التانية 20. هقرأ دي القصة اللي احنا ابتديناها. آية 35. اتحد يهوشافاط ملك يهوذا مع أخزية ملك إسرائيل الذي أساء في عمله. اتحد معه في عمل سفن تسير إلى ترشيش. فعمل السفن، وغريب قوي ان الكتاب المقدس حريص يقول لك السفن اتبنت فين؟ في عصيون جابر. عصيون جابر ده اسم، لما تدرس اصل الكلمه، جابر من جبار، حاجه جباره. وعصيون يعني العمود الفقري بتاعت الجبار، يعني ده العمود الفقري بتاع القوه. السفن دي كانت تعمل في عصيون جابر عشان تروح ترشيش، مكان فيه حجر كريم، عشان تجيب ذهب للمملكة. دي لوحدها وعظة، بس وعظك. يعني ده العمود الفقري بتاع الجبابرة بيتعمل في مراكب عشان تروح للحجارة الكريمة تجيب ذهب للمملكة. لما مملكة الجنوب القوية يهوشافاط، مملكة يهوذا، اتحدت مع مملكة إسرائيل الشمالية الطبيعية عشان يبنوا السفن اتكسرت. لما الناري يتحد مع الطبيعي في مكان قوتك بتتكسر. كلنا ممكن نقول اوكي امين، بس طبق ده عملي. رب عايز يملى الجبل في كل حاجة في مشاويرك. رايح بكرة الشغل، ما اعرفش انت رايح بكرة الشغل ولا مش رايح بكرة الشغل. رايح بكرة الشغل، الرب عايز يملى دي المملكة الشمالية بتاعتك. بتفكر في مستقبلك، بتفكر في شكلك أو في خدمتك أو في اسمك أو في دعوتك. العبادة مش تجارة، ففي حاجة بتعملها وراء الرب وبتعملها بالنار. هذه النار بتلمس كل علاقاتك. المراكب بتاعتك بتوصل. لو تحالفت مع الطبيعي عادي بقى، خلاص خالص، مع واحد يعني واحد. أنا روحي بس لما بروح الشغل ما طبيعي، يعني ده الشغل. لما بفكر في المستقبل ده طبيعي، ده المستقبل. بفكر في الأمور الطبيعية، بفكر في الأمور الطبيعية. لما يحصل تحالف ما بين الاثنين، مراكب ما بتروحش حتة. تكسرت سفن ترشيش في عصيون جابر.
تنبأ إليعازر النبي على يهوشافاط قائلا لأنك اتخذت مع أخزية، اتحدت مع أخزية، قد اقتحم الرب أعمالك فتكسرت السفن ولم تستطيع السير إلى ترشيش. طب دي نهاية القصة أو نهاية الآية؟ نو. تعال نروح معايا المزمور 48، هختم في آيتين ونصلي. مزمور 48. أنتوا كويسين؟ طيب. مزمور 48 من المزامير اللي احنا بنحبها قوي، لأنه عن مدينة الرب. كما سمعنا هكذا نظرنا، طوفوا بصهيون عدوا أبراجها. فاكرين؟ مش فاكرين طبعا. عظيم هو الرب وحميد جدا في مدينة إلهنا جبل قدسه. خلي بالك بقى، جبل قدسه ده إيه؟ ده المملكة الجنوبية، ده يهوذا. يهوذا وبنيامين مملكة جنوبية. طب ليه يهوذا وبنيامين؟ لأن يهوذا هو الحمد، هو العبادة اللي بتصنع اختراقة، لأن هو الحجر اللي بيصيب الهدف. فيهوذا هو الحمد اللي بيصيب الهدف، وبنيامين ده حبيب الرب الذي يسكن بين منكبيه يبيت. العبادة في حضن الآب هي المملكة الجنوبية. أي بقى أسماء تانية دي في المملكة الشمالية. يا رب تنور. حد مسيحي هنا كاني بقول كلام عجيب قوي، ده كتاب مقدس. تخضني وشكو خضدني. المملكة الجنوبية يهوذا وبنيامين، ده الحمد اللي بيصيب الهدف والسكنة في حضن الآب. فالحمد اللي في حضن الآب بيصنع هذه المملكة الجنوبية القوية. أذكرك 135 سنة سبي في المملكة الشمالية، ومملكة يهوذا زي الفل. ليه؟ المكان اللي فيه حمد بيصيب الهدف وسكنة في بين منكبي الرب، مكان ده محفوظ. 135 سنة المملكة الشمالية مسبية. لما تطبق ده يعني إيه؟ يعني شغلك وأيامك وحياتك كل حاجة طبيعية سبتها للطبيعي بتتسبي. ولو تحالفت وتعودت وتكيفت ما بين الاتنين، مراكبك ما بتوصلش حتة، تتكسر في عصيون جابر. عصيون جابر هو العمود الفقري بتاع قوتك. في صهيون بقى مزمور 48 دي المكان الروحي بتاع الكنيسة. جميل الارتفاع فرح كل الأرض هذا الجبل، الله في قصورها. آية 3 يعرف ملجأ. هوذا الملوك اجتمعوا مضوا، لما رأوا بهتوا ارتاعوا فروا، أخذتهم الرعدة والمخاض كوالدة، بريح شرقية تكسر سفن ترشيش. كما سمعنا هكذا رأينا في مدينة الرب الجنود، في مدينة إلهنا الله يثبتها الأبد. إيه آية 7 دي؟ إيه اللي جابها هنا؟ ما أعرفش أنتوا موجودين ولا لأ. آية 7 إيه اللي جابها هنا؟ هو كله بيتكلم عن صهيون، كله بيتكلم عن مجد الرب، بيتكلم عن مدينة الرب. في الوسط قال لك بص، والمملكة الجنوبية في قوتها أي حاجة تانية بتتكسر، أي حاجة طبيعية، أي حاجة فيها مساومة مع العالم بتتكسر. بريح شمالية كسرت سفن بريح شرقية تكسر سفن ترشيش. كل حاجة فيها مساومة. لما نهضة بتملى حياتك، كل حاجة فيها مساومة بتتكسر. محتاج تقرأ مزمور 48 كله مليان مجد، كله عن مدينة الرب إلهنا. وفجأة يقوم محود ولك بالمناسبة في مدينة الرب إلهنا في ريح شرقية بتكسر كل سفن بتعملها بتحالف مع الطبيعي في حياتك. إيه الرسالة؟ ما تعملش أي تحالف مع الطبيعي. هات النار لكل حاجة طبيعية في حياتك، ما تفصلهمش عن بعض. في الزمن ده في خطورة. هات العبادة، بلاش هات النار دي يمكن تعبير روحي كده رمزي. هات العبادة لكل حاجة بتعملها، ما تفصلش العبادة عن أي حاجة بتعملها. ما تفصلش الجبل بتاعك عن أي حاجة بتعملها. لو فصلتهم بتعمل مملكة جنوبية ومملكة شمالية، ومملكتك الشمالية بتتسبي. لو قلت هما الاتنين واحد سفنك بتتكسر. في جبل الرب في ريح شرقية بتكسر كل سفن بتعملها بتحالف مع الطبيعي عادي. هات النار، هات العبادة لكل منطقة حتى طبيعية في حياتك، عشان ما يبقاش في مملكة شمالية ومملكة جنوبية. ما تمشيهمش مع بعض. من أيام شاول كان الجذر شغال، حتة فوق وحتة تحت. يقول لك جم أبطال من إسرائيل وجم أبطال من يهوذا. إيه يا عم، هم المملكة واحدة وشعب واحد، ليه مقسمهم من أيام شاول؟ ولما ملك إشبوشس ابن شاول ملك على الحتة الشمالية، طب والحتة التحتانية أخبار ماشيين ورا داود. إيه ده؟ في حاجة مش مظبوطة.
ما تسيبش أمور متسابة طبيعية وأمور تانية بتعبد فيها. جيب العبادة لكل منطقة في حياتك. آخر آية قلت لكم آيتين، دي آية منهم مزمور 48، آخر آية أشعيا 60. أشعيا 60 كلكم عارفين أشعيا 60. قوم استنيري قد جاء نورك، مش كده؟ مجد الرب. ايه اللي هيحصل بقى في المجد اللي بينسكب على الكنيسة؟ لأنه النور جاء. عارفين النور جاء مش هيجي. قد جاء نورك. هو نورنا جاء ولا لسه ما جاش؟ لسه الدنيا مظلمة عند البعض. لو الدنيا مظلمة في خبر، النور جاء، اسمه يسوع. قد جاء نورك، مجد الرب أشرق عليك. والنور ده عمال بيزداد إلى أن يأتي المجيء الثاني. فأنا مش بالغ إن الآيات ممكن تطبق على المجيء الثاني، بس في جزء من هذه الآية تطبق بالفعل. قد جاء نورك. ارفع عينيك حواليك وانظري، في نتيجة للنور. قد اجتمعوا كلهم جاءوا إليك، بنوك من بعيد وتحمل بناتك على الأيادي. تنظرين، هي ده الاستراتيجية. أول حاجة بتبصي، بتنظرين. تنيرين، يخفق قلبك ويتسع. تتحول إليك ثروة البحر، يأتي إليك غنى الأمم. حلو قوي. نوصل للآية 9. الجزائر تنتظرني وسفن ترشيش في الأول، لتأتي ببنيك من بعيد، فضتهم وذهبهم معهم، لاسم الرب إلهك وقدوس إسرائيل لأنه قد مجدك. إيه اللي بيحصل في مجد الرب اللي على الجبل؟ الرب سفن ترشيش اللي كانت بتجيب ذهب وفضة هتجيب نفوس. سفن ترشيش اللي كانت بتأتي من بعيد كل 3 سنين بقت بتتواجد، تأتي مرة ورا مرة، لتأتي ببنيك من بعيد. ده تأتي في الأول. الجزائر تنتظرني وسفن ترشيش في الأول، لتأتي ببنيك من بعيد، فضتهم وذهبهم معهم، لاسم الرب إلهك. إيه اللي بيحصل في مجد الرب على الكنيسة في الأزمنة الأخيرة؟ هذه السفن اللي كانت بتتكسر لأنه كنا عاملين مساومة مع الحياة الطبيعية، هذه السفن لما بتتبني في عصيون جابر، في العمود الفقري بتاع قوتنا، بتأتي بنفوس، بتأتي بحصاد، وبتأتي بذهب وفضة معهم. يعني مجد الرب، مش ذهب وفضة، مجد الرب معهم. أمين. خلونا نصلي.